Yo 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 يا اساطير، حبايبي الكرام، مثل ما انتم شايفين شباب نزل واخيرا متجر المغامر المحارب هذاك الاساطير. حبايبي كلش متحمس، كثير متحمس شباب لهذا المتجر. Okay للسكنات مثل ما انتم شايفين شباب، سكنات لوز اللوز يا كاملين. طبعا شباب قبل ما نبلش بهذا المقطع حبايبنا الكرام لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. وشباب شيء كثير مهم شباب، okay لا تنسوا شباب تشاركوا بال لا تنسوا تشاركوا شباب حبايبنا الكرام بالمسابقه الموجودة على اليمين شباب، اليكو F اليكو Gaming شباب، مسابقة لحارق المتجر الغامق شباب موجودة الان شباب، راح نعمل سحب شباب قريبا كثير شباب الايام الجاي. Okay يعني يوم ولا يومين، يعني 24 ساعة. Okay يا اساطير متحمس كثير شباب. Okay خلينا نشيل هذا اساطير، يلا بسم الله شباب. هذا المقطع وصل 50,000 like شباب. Okay يا اساطير، ولا تنسون يا جميلين باقي شوي نوصل ال 200,000 شباب، خلينا نوصل please، يعني شاهد المقطع، حط مشاركة و like يعني مشان نوصل ل 200,000 مشترك. يلا بسم الله let's go. تمام اوبا ويلي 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 ويلي. يلا يلا هات نشوف هات نشوف. لازم اعمل stop. يلا 69 69 شباب، 69. حلو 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 كثير حلو كثير حلو كثير حلو. التمانو المتجر بطاقة تغيير اسم، باجات wow باجات والوك وورود واشياء شباب. يا سلام عليك يا سلام عليك شباب. Skin الدين او رجعوا نزل skin دينو. Okay نشوف هون يا شباب، شوفوا انه نزلوا. بس ثواني، في رومات، في رومات شيء كثير حلو، في كريستيانو وفي بطاقات حاضنة. حلو بطاقات حاضنة شباب، شيء كثير حلو. عندنا ب 40 بطاقة، في رقصات وشيء لوز لوز، وفي يعني wow شيء wow شباب، شيء wow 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 wow. يلا يا اساطير خلينا نشحن جواهر حبايبي، خلينا نشحن جواهر يا اساطير، خلينا نشحن 4000 جوهرة ولا 5000 جوهرة شباب، 4000 5000. Okay يلا يا اساطير شباب لا تنسوا المسابقة الاسطورية شباب. Okay المسابقة الاسطورية حبايبي، بس نجيب الكود يا اساطير. التمانو التمانو، تأكدوا عم بسجل انا؟ عم بسجل. Okay شباب هيك حصلت على الرقصة شباب، الرقصة هي والله ما كنت اوه wow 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 حلو حلو كثير حلو. Okay شباب يلا الان شباب راح نبلش بالحرق المتجر. طبعا هذا عندي اياه. Okay حبايبي بطاقات تغيير اسم راح اجيب، راح اشوف. Okay لا حابب اشتري البادجات شباب، حابب اشتري بادجات شباب، بادجات نشتري بادجات شباب، خلينا نشتري بادجات. التمانو نفتح نفتح كل البادجات، فتحناه فتحوا ولا كيف يا الله والله ما بعرف. Anyway اشترينا بادجات شباب. بالنسبة لل Dragon Fang اللي تبعت المطور ال shotgun، نجيب نطور ال shotgun يا اساطير. عندنا هون تبعت البقية عندي هون كليتون. هذا هو dragon flame dragon token green flame green. Okay هذول كمان نجيب 10 منهم شباب. التمانو نفتحهم عشان نطور على رواق. جبنا البادجات. اللوز اللوز بالنسبة لهذه هذا. نشتري ال skin البنت التمانو. يا سلام عليك bro التمانو شباب. راح نشوفه شباب بعد شوي، راح نشوف شيء، راح نشوف شيء بعد شوي، نتاكد من كل شيء شباب. طبعا شباب في اكيد ما راح يكون في موجود فيه ال fire pass. Okay يا اساطير، والان راح نجيب skin الثاني شباب اللي هو شو في عندنا هون باقي شباب ما جبنا. هاتوا نشوف. عملنا switch، نعمل switch، نعمل switch. Okay عملنا switch. Okay dragon scale مش هذا تبع الكوبرا ولا يا اخي ولا عم تخربط بالاسماء. نجيب 10 كمان من هذول معلم لوز. نجيب كمان flame draco هذا كمان green green او الاخضر، dragon الاخضر هذا هو لوز. من شوية صناديق، وراح نجيب شباب بطاقات الحاضنة 40 بطاقة لوز معلم. يا سلام عليك. بالنسبة للرومات راح نشوف بعد شوي شباب. راح نجيب اول شيء ال skin طبعا، ال skin الاسطوري شباب، ناري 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 التمانو شباب، ويلي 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 ويلي. خلينا نعمل quick نشوف وضعه، بعدين راح نشوف من عن قرب. So guys هيك بيكون شفنا كل الاشياء شباب. طبعا عندي كثير من البطاقات، راح نشوف الاشياء المهمة. Okay شباب هيك اعتقد جبت اهم الاشياء بالنسبة لي شباب. عندي كثير من البطاقات البقية. راح نروح على الحاضنة شباب، نروح على الحاضنة شباب، نروح نضرب على الحاضنة شوي شباب. حاب ما عندي ال skin ال X 100، راح نشوف شو الله يطلع لي، يعني بدي بس قناع واحد. Okay يلا ابلع التمانو MP 40. حلو حلو wow والله شيء حلو معلم، شيء اسطوري معلم. طبعا شباب الان راح نجيب هذا السلاح، السلاح ما عندي اياه كنت. Okay هيك جبنا ال XM 8 شباب. صراحة صار لي زمان يعني راح اجربه هذا كمان. Okay so guys خلينا نتاكد من كل شيء شباب. اولي شوفوا ال skin، والله skin شيء. لوز، الجسم لوز معلم. طبعا شباب رح ندخل نجرب ابو ال skin. okay رح نجرب ابو ال skin شباب ونشوف كيفه باللعب. okay يا اساطير let's go، خلينا نجرب ونشوف حبايبي الكرام. لا تنسونا باللايكات والاشتراكات حبايبي الكرام. okay شباب باقي 200، باقي لا مو 200، باقي 4000 نوصل 200 K شباب، وين نوصل قبل العيد شباب please كمان. okay شباب هذا هو ال skin يا اساطير، skin متجر خامد الخومد الخامد المحارب. راح اجيب ال XM weight شباب، صراحة انا ما جربته مرة، جبته من كان من زمان، بس يعني بهالحساب ما كان عندي اياه. هيك شباب راح اشوف شو وضعه شباب، شو وضعه هذا ال XM weight. نجرب شوي ال skin اللي نلعب فيه شوي، بعدين نروح نلعب skin البنت. okay يا اساطير التمانو ويلي، ما في حدا هون شباب، كلهم عم بيشوفوا المتجر الغامض. والله شباب الصراحة ال skin يعني شيء مرتب. okay مثل ما انتم شايفين، طبعا الدنيا شوي عتمة. okay شباب الدنيا شوي عتمة يا اساطير مثل ما انتم شايفين. التمانو التمانو معلم ال skin اللي كل الناس شباب يعني مثل ما قلت لكم عم بيجربوا شوفوا الكمية. ايبا حبيبي والله ووهو، والله يضرب والله نار سريع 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 كثير. يلا هات نشوف. ابلع ولا ابلع ولا ابلع يا ول، ابلع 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 عليكم بالساحة. يا سلام عليك. okay شباب ما راح اطول عليكم اكثر من هيك، الان راح نروح نشوف والله skin يعني كشكل والله شيء حلو. خلينا نروح نشوف ال skin البنت الان يا اساطير، let's go. صراحة شباب هذا هو المتجر الغامض اللي بعرفه شباب، هذا هو المتجر الغامض اللي بعرفه يا اساطير. نيجي لهون بس نشوف الاشياء اللي جبناها هون. okay نفتح الباجات، نفتح الباجات شباب نشوف كم باج صار عندنا. نفتح الباجات كلهم شباب. التمانو التمانو شباب، يا سلام. اتا 599 حلو. so guys نروح نشوف ال لا والله شباب حاب عندي شوية صناديق هذول، نروح نطور شوي ال ال شو اسمه. والله شباب هذول كلهم لازم نعمل لكم فيديو ثاني شباب، نفتح ابو الباجات. خلوها شباب خلوها غير مرة. خلينا نروح نشوف skin البنت شباب. مثل كل مرة شباب لازم نجرب ال skin يعني شاب ولا بنت نفس الشيء شباب please. okay وين كيلي؟ okay ال skin البنت، هذا هو skin البنت شباب. والله يعني الصراحة كمان لوز، كمان لوز. خلينا نروح نجربه باللعب يا اساطير كمان. لا تنسوا المتابعة اعزائي الكرام على الانستغرام يا اساطير، رابط الوصف تحت بالتعليقات شباب. رح نعمل سحب ان شاء الله بعد 24 ساعة. okay يا اساطير الكل يروح شباب، اللي ما شارك بالمسابقة يروح يشاركها شباب، وموحظ موفق للجميع. okay طبعا رح نعمل اكثر من مسابقة شباب. okay so ولا يهمكم شباب، لوز اللوز. خلونا نجي لهون ناخذ ال MP40، ناخذ ال shotgun بربر ونشوفه باللعب. طبعا شباب الصراحة انا ما عم حاول اكثر مرة العب شخصية بنت، ما بعرف ما بعرف، حظي بيض اقسم بالله شباب، حظي بيض حظي بيض حظي بيض بشخصية البنت شباب. وين الجميل؟ ما في حدا عم يدخلوا. هذا هو ال skin البنت شباب حبايبي. طبعا البنات okay لا والله يعني شفت كثير من الشباب يعني بيلعبوا كثير ب skin بنت، بيقولوا خفيف. طبعا لاحظت في خف في يعني بال lag شوي، اخف تجي اللعبة ب skin البنت بس، ولكن يعني الصراحة شباب ما تعودت يعني على العب ب skin البنت. فهمتوا علي؟ so guys خلينا نشوف، يلا نشوف باللعب هذا شو حلو. اسطوري اسطوري يا معلم، اسطوري شباب. حبيبي والله حبيبي والله حبيبي والله حبيبي والله حبيبي والله حبيبي والله. ابلع انا بلعب. يلا يا شباب الان بدنا نروح شباب، بدي اظبط اللبس، اللبسه الجديدة شباب، لازم نظبط لبسه اللبسه الجديدة يا شباب. الان بدنا نروح نظبط اللبسه الجديدة يا اساطير، ضروري ضروري شباب، ضروري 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 ضروري. I love feeling the wind in my hair. التمانو ويل كيف صار عندي 3000 جوهرة انا فجأة؟ what؟ كم عندي 900 جوهرة شباب، شو صار؟ شو صار؟ feeling. 3000 جوهرة صار عندي برجع. What? Let's warm up. شو هاد شباب؟ شو هاد؟ ما بعرف، صدمة، ما بعرف صراحة، ما بعرف، ما بعرف شو عم بيصير شباب. okay خلينا نكمل شباب. نروح على لبسة هذا. والله صراحة ما بعرف، فجأة صار معي، معني شحنتهم وصرفتهم يعني ليش كيف what how؟ راح اشوف راح اعمل اعادة للفيديو. okay شباب، بالنسبة لل شوف ال skin، okay راح نعمل له التعديلات مثل كل مرة شباب، مثل ما بتحبوا دائما تشوفوا، كثير بتطلبوا مني عليكم بدنا تفرجينا اللبس هيك وب skin طبعا بالنسبة للبنطال، والله البنطال حلو كمان يعني ماشي شيء، بس ولكن يعني بعرف بطلبوا مني كلياتكم تحط عليكم بنطال الجاز، راح نحطه. طول بالك حبيبي، طول بالك، طول بالك. ما اعرف شباب، بعرف يعني عشق لاعبين Free Fire شباب انه ايش يعرفوا انه لا والله هيك شباب حلو هيك صراحة مرتب والله، حتى الحذاء يعني ما شيء. ليك شباب رح نحط ال skin، نظبط اللبسة يا اساطير التمانو. يا سلام عليك، يا سلام عليك شباب، هذا اول skin الاسطوري صراحة، بس ما بعرف، ما بعرف شباب، انا لازم اعمل اعادة واشوف الفوق. okay so guys، ladies and gentlemen، حبايبنا الكرام، هيك بيكون انتهى مقطعنا لليوم. okay لا ما بمزح، هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم حبايبي، ان شاء الله عجبكم المقطع يا اساطير. لا تنسونا بلايكات وشيرات ومشاركات حبايبنا، قرب العيد. كل عام وانتم بالف خير حبايبنا، وباقي يعني 4000 مشترك نوصل يعني 200,000 مشترك شباب. okay يا حبايبي، كان عندنا هدف قبل العيد، اول فيديو للعيد شباب، عندنا الهدف. like شباب please، اللي ما اشترك يشترك حبايبي الكرام. وكلمة أخيرة يا شباب، مهمة كتير حبايبي، وقف ال music. كل أسطورة عم يتابع هذا الفيديو شباب، برجع بقرر لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام، ودعواتكم حبايبنا، بدعواتكم لأخواننا وأهلنا الفلسطينيين. okay حبايبنا عم بيمروا بفترة كتير قوية، لهيك شباب نحن بنقدر نعمله انه فقط يعني بالنسبة لي اقدر اعمله فقط انه ندعي لهم شباب. okay ادعوا لهم شباب، الله يوفقهم وييسر امرهم ولوز اللون. okay حبايبي الكرام، نشوفكم على خير ان شاء الله. ان شاء الله عجبكم المقطع، لا تنسونا باللايكات، ونشوفكم فيديو جديد. الى اللقاء.